المميز في درس اليوم هو أننا عندما نطلب ملف الإكسل يختفي هذا الملف، يختفي ولا يظهر لنا إلا النموذج الذي نحن صممناه. عندما نطلب هذا الملف لأقلع لا نلاحظ هنا وجود أيقونة إكسل، وعندما نغلق هذا النموذج تظهر أيقونة الإكسل وتظهر بيانات والقطعة. لنلاحظ مع بعض هذا السطر البرمجي المهم الذي يصنع من الإكسل برنامج تنفيذي مثل بقية البرامج أنه يخفي نفسه. لاحظنا ظهور ملف الإكسل لثواني والاختفاء، وفي هنا في الأسفل لا يوجد أيقونة لملف الإكسل. هذا نموذج بسيط فارغ لا يوجد فيه شيء. عندما نضغط زر الإغلاق نلاحظ ظهرت الأيقونة في الأسفل وظهرت بيانات الورقة. وهذا هو السطر البرمجي عند إقلاع الملف الإكسل، وهذا السطر البرمجي عند إغلاق النموذج. وسوف نرى أن الأسطر البرمجية فيه سهلة لا تتعدى السطر أو السطرين. لندرس مع بعض ما هو مكتوب. عند إقلاع ملف الإكسل نلاحظ أنه يطلب عند الأوبن application visible تساوي false، بما معناه أن الذي مفعل البرمجية المرئية لها تساوي false، فإذا إنها غير مرئية. ثم يعطي أمر لإظهار نموذج رقم 1. أما البرمجية التي هي موجودة عند إغلاق النموذج يطلب هذا سطر 1. السطر هو 1 أن application visible true، فإذا يجب أن تظهر البرمجية، أي يجب أن يظهر ملفات الإكسل. لنلاحظ الأسطر مثل ما هي موجودة على Alt F11 باليوزر فورم. This workbook موجود السطر البرمجي للإقلاع لأنه هو الذي يتفاعل في الإقلاع ويعطي أمر لظهور النموذج. أما عند إغلاق النموذج هذا الزر هو لإغلاق النموذج، يعطي أمر لإعادة إظهار الإكسل. من البرمجيات جدا مهمة أرجو أن نطبقها لكي نوهم المستخدم أنك فقط سوف تستخدم النموذج، ولا يحق لك أن تدخل إلى خلايا الإكسل وتغير في عدة بيانات. نحن كمبرمجين طلبنا الحماية لها. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد.